مرت أشهر عديدة على إيقاع خاص بيننا وبين السنوري المختفي الرابض في ملاذ من ملاذات هذه الجبال. خلالها قعدنا له كل مقعد وتسلحنا قدر المستطاع بقوة العزيمة اللازمة وباليقظة والتنسيق وتعميق البحث، وكل ما من شأنه أن يحرك الأداء الجيد لأي تحر مثمر. كان أملنا العريض إشراقة لحظات تنسينا كل هذا العناء، فيها نشعر أننا قد أدينا بعضاً من رسالتنا في مجال التوثيق والإسهام في البحث العلمي، وقدراً من أداء المهمة حيال واجب حفظ الأنواع والحياة عموماً. سي رشيد. السلام عليكم سي الحسين. قبل شروعنا في مسح شتى تشكيلات هذا المجال البحثي وغاباته، كان السيد رشيد بوصبري من مجموعة الاستكشاف والاستغوار والرحلات الجبلية بزاوية الشيخ قد هاتفنا في شأن عثوره بمعية رفاقه على آثار ظنها آثار أقدام سنوري من السنوريات. دابا غادي نتبعوه، راه غادي مشى دابا طالع. توعدنا وتم اللقاء فوق غور بحيرة أجلمام، وتوجهنا من هناك إلى موقع مسار تلك الآثار، مستأنسين في آن بشهادات من نصادفهم من الرعاة خاصة، وفق ما يقتضيه هذا العمل المجهري والاستخباراتي لقنص المعلومات وصيد الفوائد في بابه. ضبطنا موقع الآثار وأجلنا التحري بشأنها إلى حين. بالغابات الكثيفة من مجال أم البخت نصبنا كاميرات ليلية تحسباً لمرور مأمول لأحد الفهود أو لأي سنوري من السنوريات التي كانت مألوفة فوق هذه السلاسل الأطلسية. ثم حان موعد سحبنا لكاميراتنا، فانتزعناها من مكامنها فوق الجذوع وجلسنا ندقق فيما رصدته عدساتها من وحيش المجال. لا شيء يستحق الاهتمام وكالعادة وعلى ما يبدو، ولا أمل يبعث على مزيد من الحيوية والاستمرار إلى حدود الآن. هذه لحظات صعبة نعيشها، فيها امتزجت بداخلنا مشاعر أمل هش مع يأس طافح وخيبة عارمة في آن. ثم يباغتنا رنين هاتف آخر معلناً عن خبر هائل من عيار أشبه بعيار ناري طائش. الو سيمبال. السلام عليكم سي حسين، بخير؟ الحمد لله، كي داير انت بخير؟ لا بأس الله يبارك فيك. انت واش لقيتو شي تاج ولا باقي؟ مازال سيمبال باقي كنقلب. يلا حطيت شي كاميرات حنا على الله. راه سمعت شي اخبار جديده عاوتاني. ايه سيدي واحد السيد راه قالوا لقات شباب. كيفاش؟ السبع؟ واحد شباب كبير. السيد راه باقي وراه ما تيكذبش. فين كاين انت دابا باش نمشيو عنده سي انا سيمبال؟ في كيزينيتي. ايوا السيد راه كاين في النواحي ديال انفو. دابا السميه ديالو داكشي ما نعرفش، هكا الدوار ديالو تقريبا راه خصنا نمشيو ونسولو عاد نعرف. صافي اني جاي عندك باش نقلبوا عليه ان شاء الله سيمبال. مرحبا، لا شكرا على واجب، مرحبا. يبدو أننا نعيش مرحلة مختلفة من حبكة ملتوية ستدفع بنا إلى ركوب مجازفة أكبر من دون التأكد من ضمان إحراز النتائج المرجوة، لكننا نتمناها نهاية مفاجئة وسارة، والنجاح منوط دوما بالسعي والكد، ولا شيء يتحقق بمحض اتفاق ومصادفات.
من هول وقع سماع خبر رؤية ملك الغاب أسد الأطلس الذي أطفأ الماضي البعيد مداه وطواه لما يقرب من قرن من الزمن فوق مجمل أراضي المغرب الأقصى، انطلقنا على وجه السرعة من زاوية الشيخ إلى تيزي نيسلي. لا هم يعلو فوق فحوى هذا النبأ العظيم بعد الآن. من تيزي نيسلي وبمعية دليلنا السيد مبارك سليل هذه السلاسل المتآلف مع طبيعة مساراتها، اتجهنا نحو قرية تعدلند التي اقترحنا أن تكون نقطة انطلاقة تحرياتنا عن القرية المجهولة والشاهد المقصود بها في آن. هذا في الأول ما تيقتش وتعرفين تصرف سميتو بالزربان معلومة صغير في سبيل جسامة قيمة هذا الخبر العلمية والتي ستربك حسابات وفرضيات محسومة من قبل علماء الأحياء البرية بأدغال المغرب، تحملنا بمنتهى الأريحية عناء مشاكسة الممرات الكؤودة والدروب الضيقة براحلتنا الفولاذية ضداً على حقل المعاناة الطارئ هذا، مستأنسين بإفادات من نصادفهم ممن نسألهم أو ممن يعرضون علينا خدماتهم. ماشي أغويلة إما أغويلة سولدرون كان الأخبار غير لقطو نتلجو لك راه والو زعما خنان وتفل لا لا والو أول مرة وكيد أنا جاي حياتي 30 عام يلا أول مرة أنا أديني له إنجليزي ياك سبحان الله واخا تلاح الله يرحمه الله يرحمه شكرا. عصف بنا التيه قليلا بين جنبات هذه المفازة الجبلية، لكن الأمر لم يدم كثيرا، فعرفنا اسم قرية صاحب رواية رؤية الأسد من خلال بعض الشهود، فصوبنا جهد مسعانا نحو قرية أغدو دون سابق معرفة لنا بمكانها بهذا المجال الجبلي الصليب الرحيب. أدخلنا إحداثيات الموقع في جهاز تحديد المواقع لضمان تنقل موثوق وخال قدر الإمكان من العراقيل، لكن الجهاز دلنا على اتجاهه في خط مستقيم ولم يدلنا على طريق واضحة مؤدية إليه، مما سيصعب علينا هذه المهمة التي لا تخلو بطبيعتها من متاعب. طوينا المسافات وتوغلنا فوق مسالك لا بأس بها أو رديئة شبه معبدة أحياناً أو متردية غير معبدة إطلاقاً، صعوداً نزولاً وكأننا على راحة قبضة القدر وفسحته، نمشي لنستعيد قدرتنا على التحكم مرة أخرى في مجرى موضوع قضيتنا عن التنوع البيولوجي الحيوي، أو لربما نتمكن من جبر الأضرار وينطلق حلمنا الكبير انطلاقة أكبر مما كنا نتوقعه. أبريد دورات تريكا الحديد ياك زون تكون يمشي مش كادوري زري الحديد غادي مار زون 8 مسي كان مخملية حدو بريد الدايرة سيف الدايرة الدورين راسيب صافي يحبس واخا ماني شنو ضغرني قالتين وفانيزم أسلاين نغدو أغدو دينا عمرو أغدو ها غادي نضيع ندوزو عند سميتو ولا فين واش نمشيو عند هذا حنا بغينا نمشيو فين كاين السميد ايوا الا بغيتي نمشيو لا الا بغيتي نمشيو لتما راه مازال راه عندنا جبده ديال الطريق فين لا عند لا غدو راه ما غاديش ندوز الطوموبيل غادي نحطو الطوموبيل تما ونزيدو نكملو على رجلينا ما عرفناش شحال هو ايوا غادي نمشيو ولا تخدم علينا دورني تكتا ما يديش تزهر من بزاف يدور بريد بزاف لا والله شكرا. أفضى بنا مسارنا صوب حاجز غابوي وتضاريسي عتي، أخبرتنا إحدى النسوة أن الطريق عبره إلى أغدو غير سالكة، لكننا أصررنا على التوغل آملين أن نشق المسار بسيارتنا رباعية الدفع ضداً على وعورة المكان. سيدي الحسن ربي يا دقيقة عايد نعافاك الله يرحمه يدين صح. خلال جولتنا نتوقف عند كل متجر نداهم تخومه لعلنا نستأنس بفضائه إن كان عامراً والتماساً لإرشادات ساكنته كذلك. الله سيدي الله يرحمه والديك ثاني هذا غدو خلينا ثاني غدو خلينا علينا كاين مورا هذه دابا
خلال كل هذه المحطات الارتجاجية نتشوق إلى نهاية سارة، مبدأها الوصول أولاً إلى صاحب الشهادة الجسيمة. نسأل من صادفناهم في طريقنا. السلام عليكم. أميت عنام. أربي ماني كوبريد نبغي رغيزن. أنت يا النيشان. يسين مالا. الله يرحم والديك. ثم نواصل مستأنسين بإفادتهم حتى تنقطع بنا السبل أمام عوائق كتل عالية أو حواجز أجراف أكل السيل تربتها، فاستحال تخطي قعورها تنقلاً، لنقفل راجعين متلمسين سبلاً أخرى، مما دلنا عليه قلة من ساكنة هذه المداشر النائية شبه الفارغة من ساكنتها، إلا من بعض الطيبات والطيبين من نسوة الأطلس ومسنيها، من الشيوخ المنسيين وسط هذه الفلوات الصخرية المهملة. السلام عليكم. روح من مزاج المودة والتطوع العفوي لتقديم المساعدة للغير أعظم رأس مال يعلو بمقام هؤلاء الأصفياء المفعمين بالقيم الإنسانية النبيلة، فوق مقام أثرياء كثر فقراء لا يملكون سوى المال بعوالم البذخ الحضري الجاف الغليظ الطباع. كلهم استضافونا بترحيب وقدموا لنا بسخاء مبلغ ما يستطيعون من مأكل وإرشاد ومعلومات حول أحياء براريهم، قبل أن نتابع مسيرنا على هدى ما يملون علينا من توجيهات. السلام عليكم. قلت ندا يتخلوا حوش رنتنا يتخني نوفادا صرنا ما يقدر تفهم نوفادا صرنا سوليني ثلاثة طوار كم ثلاثة طوار اييه نوفاس نشدي الزعتمان اييه نفرض راسي وصول الضري اللي وارو هذه زين اييه اطلع مين لا ترد يخاطر النظر بزاف يخاطر النظر بزاف ينضوى قايم شيف يعني خر اموس رجل اللي يجي انا الناغج ياسن غدي زم تختيني ندو دي بردان أسكامد تشاشن يومين مديان واس ندو دي قرار مطغمتني يا حمضار يا حمضار في حمضار يعني لان تاني لا بجي غدا ثلاثي سن وانا ظلنا غرمي لا بفضل الزديغ السلف يمشي هاتي يدادي يعايز يتفغل علي نغلق شمالي يمشي نايديتك لنا حسب زيغ كانوا للي زادت معه هاتي عايز تهتز روحنا وتخفق، تهدأ تارة ثم سرعان ما تهتاج تارة أخرى، لكننا لا نستطيع الإفلات من حبل التفاؤل، بل من قيد الإيمان الجازم بأن ثمة دار حي يرزق هنا. وقد يرفع سقف الفأل هذه المرة عالياً فوق كل نجوم البراري ليحط بنا في مقام سيدها وملكها الغضنفر الهزابر. وصلنا إلى آخر نقطة حددها لنا جهاز تحديد المواقع GPS كأدنى مكان قريب من قرية أغدو، لكن الطريق ما عادت سالكة والجبل أمامنا يعرقل طموحنا، وليس أمامنا إلا خياران: إما أن نغادر سيارتنا لنواصل سيراً على الأقدام في هذا الجو الصيفي نحو غايتنا، وإما أن نسلك طريقاً أيسراً وإن كان مدخله نائياً وشكله ملتفاً وأطول مسافة. اختفت الشمس تحت خط الأفق وتلاشت أشعتها، ومعها تلاشت قوانا وخارت حتى اضمحلت وجوهنا وشحبت من العياء. وأدركنا الغسق، لكنها طبيعة الأشياء الصعبة العظيمة دائما تأتي بأشياء جميلة مهما صغرت. لقد استطعنا معرفة هوية صاحبنا المبحوث عنه، وليس هذا بالمكسب الهين.
قررنا العودة لاسترجاع أنفاسنا قليلاً قبل أن نستأنف مجدداً مشوارنا الطويل قبيل إشراقة الشمس صوب قرية أغدو، حيث الشاهد السيد موحى ورحو. خلال عودتنا في جنح الظلام تجاذبنا الحديث، فأخبرنا السيد مبارك عن راع من منطقة أيت وعدوش أكد مشاهدته قبل حوالي 2 لدار من الدوار أثناء رعي أغنامه ببرار مجاله. فاستنفرنا ما تبقى من قوانا آملين أن يتعلق الأمر برؤية أسدنا القسورة نفسه. تحملنا عياءنا وتوجهنا دون تردد لاستفساره. بعد لأي ظفرنا أخيراً بلقاء السيد الحسن. ساولا حسن ما تزريت سؤالك انا زغ سولني وني يعني كوين كسادينا طاشتيني يعني كوين كسادينا تقريبا 4 دقات نقيم دينا غمودين ورسيو ميكتني غي بوغاس شي صنداق شمار نكونيش يسندي ميكسون نسيومين تيني بوغاس والو ثان كان شويه برا ماشي دقرا غرادر وقشمير يونا غزي يجمعوا قشمير يمشي حال لو حشي نضو وتحققها بزاف لو حشي نضو قبا تحقق كويسين يتعدا ويسني ضراس هذا يتبعد برا مقرم داكلو الناس يا ناس متى لو حشي ندق ينزخ وقشمير يمشي ينتل شوي اللوزيرس نسيقنا هذا يضرب وقشمير هذا يدس الحضر وقشمير قيمه ليش نسيوا لي يبرمزوم داكلو يناش يزم يبرمزر غيمشي هين وسم خصو يبرمزر غياشي غير يبرمزر غيمشي يودياشي الدوله 6 ساعه يوق شمير صافي دينا غير كنن داك كاين كيزم داكو يناش يزم كي تريد كزري خلات ديزم وين خص انت معنا يناش يزم وما كصافي وين خص غير نتاومك السن كيداغو الى سيفاي هذاك ملاح تصويره واش هاد الصوت يزد انت زرت هنايا الماركه دناني هو الماركي وان الواترو غادو ولا هو الماركه دناني وين وان خلا شو هذا غير الماركي غادو وان خدوات خير ماك وين نمر وين هذا مش كاين شحال يدخل الوقت ما تقدير الله اعلم من عامين الله اعلم إما ورتسين متى الوقت يسقواز على تقدير الشهر 2. هذه الشهادة الحية عن رؤية طاريدنا الصنوري القديم ردت فينا الروح وصنعت لنا من نورها شمساً تبعث الأمل وتنشر فرحاً عظيماً بعد أن بهتت في خلدنا ذكراه حتى لا يكاد أن ينطفئ حلمنا حياله. صباح اليوم الموالي انطلقنا نحو وجهتنا يدفعنا الشوق للقاء السيد موحى ورحو صاحب أعجوبة رؤية ملك الغاب الآفل. ونحن نطوي المسافات طي الصحائف انتقلنا من مجالات الأطلس المتوسط الغربي إلى حضن الأطلس الكبير الشرقي مرورا بإيميلشيل عبر جباله الصخرية الشامخة على علو يصل أكثر من 2000 متر فوق سطح البحر. توقفنا رحمة بمحرك راحلتنا ولنلتقط في آن أنفاسنا بمنطقة تغدوين. هناك ولجنا منزلاً أعده أحد أبناء المنطقة مأوى لاستقبال السياح الوافدين على المنطقة. وكانت مناسبة كذلك انتهزناها لاستفسار هذا الرجل الطيب عن وحيش محيطه وعن معرفته بحكاية الأسد. فأكد لنا الخبر مزكياً صاحبه خلال شهادة مستفاضة عن مدى نزاهة السيد موحى ورحو وصدقه في أحاديثه. ما اسمي بلاصتو؟ تغدوين. كيد السي مبارك مش كذا نسجل في هذا القسط وريمة اللحان كنا نحنا وحياد ذكرانيان إزراء إزم نغيد أنا ولا يعني هذا تعاود ما تسمع وتسفيت كمي ما سيدي لاني لا انا سيدي وغدو محاور حوي سمنس نغي يدم ميس عاري دانا نخدم لي عاري عيط ثلقات ما ميس يزرين اغيول حشاون الناس بنا غيول الناس يقيمني عاري ما يدوب باس محاور حولنا يدو ديو يا غيول يا في النزمه راه تتغيول يا جو الا يوقع غير كان في دوار يبعد شويه ودوار عاريه نسونو خليل جلان وديال
يدو يرولد يا ريسغيو يغرى من الناس ماني الناس في الساد يجراو في غنا إزمي تشاغيون يتخيدنا نمدن ورسينا ما يدرون وريسي صحاولي وسوري صحاولي ورسينا ريسي صحاولنا مدننا شريازنا ورزايس حلي ياك ورزايس حلي غراز المخزن سقسان تدن دليش بحث نعاود ندون ايوه المهم شاور يدي باين ريازنا غننا شور رزايس حلي إما على حسب المنطقة كي تقيتي ويش المنطقة الناس المنطقة اللي أنا سقطت في النمر إذا كان الأخبار في الناس سيدي النمريكا كان كزريخ النيت نداد نزد من كتفيان مدن الولد نتاغد البايم وإنه وهذا يتخاش إنه ورسن غير تيران 80 لازم تزورين 90 الله مش عقيلة الولد البايم يليان ورياضة خاتالا لا غير تنخس يلا انت يسنينا اللي يدن بعد إنك هتاغو إلا ساتنيخ كيف لا نسيلو نعايد النيت صدر نغير الولد البايم ورياض نفسي يكشر صافي في المال صافي زيدين نغول الجنيال من بعد دي غدا لي غنتدو تقريبا في لي شوش 30 في يبطلنا لي بول خير من تنيازو شاو لا يمدني قتر ان انا شو نتايدي تيجاني مشي اخو الا سايتني تسلاخنا ايوا دابا باش تحتمل ابريد ماني رانك باش نفتو نزرع خدو تدو مسا خدو ايوا دا تدو مني تزيدات تخران فوق هاد البراش مني انا بريد خفوي باش نفوق انا بريد نغدو خبوز الماط ما شاء الله عليكم شكرنا السيد عليا على نبله وحسن استضافته وتعاونه، وتابعنا سيرنا مستبشرين بما سمعناه عن صدق سريرة ذلك الرجل المشهود له بالصيت الحسن. ارتحلنا من عنده ولم يطل بنا المسير طويلا، ثم سرعان ما عشنا سلسلة من خضخاضات عجلات ناقلتنا التي لم تسعف معها نوابضها. وكأن الرياح تجري عكس أملنا لتثبيط عزيمتنا وتعجلنا الوصول بإحراز مزيد من التقدم فوق هذا المسار الآخر الذي اخترنا أن نسلكه. من سوء حظنا أن مرت قبل وصولنا عاصفة رعدية خاطفة تسببت في انقطاع الطريق في وجه حركة سيرنا عبر جادته. تلاحم جمع الحاضرين وانخرطنا معهم محاولين مد يد المساعدة لتحرير الطريق بحماسة في أجواء مفعمة بالحيوية والنشاط لفك أي عزلة محتملة. أثناءها داهمنا شعور بالأسى على ما يمكن أن تكون عليه هذه المناطق النائية من سوء الحال والتردي خلال فصول الأمطار والثلوج القوية التساقطات. انا واش فكر شنو بريد كوني ديما نكرفس ديما غير قال ولا دخل هذه وانظر هذه انا كرفس خلوا الغابه واش خلوه فيها شي حاجه لا ما نجي فيها 600 الغابه كوا وي انا بحال الصحراء بحال قلت الشجر كان كيشد الظهر ياك شجر الغابه خصها تشجر هي اللي كتشد هاد الحجر هي اللي كتشد السيخات هي اللي كتشد عاود سفن اي تطلع قاعد غير
هاي استوت هاد السيد راه كيقول لك راه خصنا نحويد. انا خو ياك ما غاديش نبقى حنا نديه ولا ندينا كرامان. راه شي واحد ما يقدر ينعس دابا في خاطرو. قال لك راه المشكله شي واحد. انا خو انا بالله والسرع. اتواجهوا ما في مشكل. حلال تكامو اجي عندي نجحت مساعينا والأهالي وما كادت معالم الطريق تتضح حتى انطلقنا بعد أن ألقينا نظرة عاجلة حول المكان متوجهين نحو هدفنا متطلعة أفئدتنا إلى مقر السيد موحى ورحو، وكلنا أمل أن تفك العزلة عن هذه الزوايا المغربية القاسية. بخير. قد يبتسم لنا الحظ هذه المرة وتصبح كل خيالاتنا حقيقة في طياتها الفرج، فما سمعناه من شهادات حول سمعة الشيخ الطيبة وحول رزانته ومصداقيته شيء يبعث فينا الثقة والإيمان بما نحن مقبلون عليه أكثر بكثير من ذي قبل. عاود لينا شنو وقع؟ الناس تسشد واحد كاينين الزم تساغيو جا ورحو. اييه ايوا انا ورحوا غدوش الا غدو. وجي جان فوا غدو. الا ماني زابريد ابريد. ماني حلا بريد. اذا تدو ما ارجع قندور. تخنو شدو من يغرم. عيد مخبوز النار. صافي. سرنا الهوينا تارة، مسرعين تارة، ومركبتنا ترفل بنا فوق هذا البسيط النتوئي الصخري القاسي الذي أصبح يتمنع شيئاً فشيئاً، لكننا تعودنا ولا يصعب على المرء سوى ما لم يتعود. بدأنا نقترب الآن، نجيل بصرنا فلاح من أمامنا قبل أن نصل القرية متن وادي أنفجو الذي علينا اجتيازه قبل الاقتراب من القرية. تغذي هذا الوادي المهم بهذا المجال العديد من الروافد والأخاديد كوادي أنمزي ووادي ترغيست بالسيول الجارفة، إلى جانب السيول التي تنساب من فوق الجبال والشعاب القريبة من سريره التي تزوده بسيول الأمطار ومياه الثلوج المذابة. لكن قوة جريانها وحجم منسوبها غالباً ما يتسببان في انجراف تربة الأراضي الفلاحية الموجودة على ضفاف مجراه. الزرع اللي سميتو الشتا دواتو وينعس. الشتا كانت كثيرة بزاف. يا للبشرى، ها هي ذي قرية أغدو تلوح أخيراً في الأفق بعد كل تلك العقبات الكؤود التي تجشمنا مجابهة شراستها. ينتصب هذا الدوار المنتمي لجماعة أنمزي بإقليم ميدلت على بعد 70 كيلومتراً عن قيادة تنفيت، وعن دوار أنفجو بأكثر من 9 كيلومترات. مررنا صعوداً إلى الدوار فوق ربوته من عدوته السفلى وسط أرض حاسرة تكاد تكون عارية من النبات سوى من بعض ما اكتنفها من أشجار قليلة خالية من الأنام إلا من النساء والأطفال. شعرنا بزهو طفولي فتابعنا نترنح بين الرجاء المتناسل بداخلنا والتوجس من خيبة معاذ الله متوقع. ما استناها ما حورفو إلا يا بغيت سيدنا ديالنا إلا راتي لي نازقة سلاتي وبليت تخدغ على ونعتها بليت نغولي دغي ياك سلاتي ذا. من مدخل المتجر صادفنا أول ما صادفنا بعض النسوة دلتنا بأريحية عن منزل الشيخ موحى، وكانت لنا فرصة أيضاً انتهزناها لجس النبض ولمزيد من الاستخبار والتثبت عن بعد بعيداً عن الشيخ للإطمئنان أكثر قبل تلقي شهادته.
ما تنزري شرا لنا ما حلات دارت نزداد جوزاتي أحدثنا هرجاً على ما يبدو بهذا الدوار الهادئ المختبئ خلف ضباب النسيان. بسبب هذه العزلة شبه التامة عن العالم الخارجي، يعاني الساكنة من هذا القسم من الأطلس الكبير الشرقي معاناة مستمرة للوصول إلى أسواق المنطقة وإلى باقي أماكن قضاء أغراضهم على ظهور الدواب أو مشياً على الأقدام لقطع مسافات طوال، خصوصاً خلال فترات التساقطات ومخاطر الرعود والعواصف، وكذا الفيضانات والتقلبات المناخية الحادة الأخرى. انتشر خبر بحثنا عن السيد محاو رحو، وتناسل دون علم صاحبنا وإلى حدود اللحظة عن بحثنا عنه، ولعم تكبدناه وليومين كاملين من أجل لقياه. يممنا منزل الشيخ فأخذتنا قشعريرة ونحن على أهبة نترقب لقاء هو لقاء غرباء. وأخيراً ها قد لاح لنا بجلبابه خارجاً من منزله، كما لو كان يتهيأ لملاقاتنا في الطريق، فكفيناه عناء التكبد. السلام عليكم. السلام عليكم. المشكل اللي كنساق صحيح ووال ما تنتوي الخير انا حاتي تزريت يزمس والنك حغي يشا عيونك النغاش يموت غيوم 12 يوم 12 يوم 12 يوم ما يموت غيوم اييه النغاش نادي نستديو اللي لحد هون تم اللي هاك لحد نعاري هون يعني الليل تبدا نسكيف هون تم اللي لحد الغاف عفلان انا جالس اقول لي غادي نكدي سير انا نشرس شوي وليني وين تملو جيغات انا نشرس شوي تاع قات تندود نكون نك تسقيف تدين الناس دعيده كاتاب الناس اجيس دون الناس كان يضيف غود عين خد كنت كذا وليت نبي ني غنساو دي والصدو تاع الطوب والصدو تاع الطوب ديك اللي راش ينوصلونا دايت خصنا نوصلونا ولا شيدو يازو ني غاش هاتي نسرح نغاس يحصل هذا الفاي مقيمان تاع التموم يكدني تبريد يكد الدوله ملي تفيض النواضي هذوك زرش فلاو طون تاع ملي ديك في العريسه اي كادو بريد الدوله نخديك نغاس نكايد نغاس اتسرح اتكر الدوله نخناش لا اتكر بريد النايب بين حد نويت خنان عجاني نغاس نكتب داك جات خباجو تدينا نكفينا كذا اضر كانوا وقفوا ديناك انت يوج كيف 12 يوم ما نموت على 10 ايام نغاش دريغا والو غيو نغاش تريح انتي نغير ميدي موزيك دريغا دراش روح الا شو غيو زيدا الا ديش زيدا انا الا لا يتخسيدي نغاش تريح كاين حضرتني يغوش نيخشا شيطان نيخشا كاين حضر جديد يبدا يجاو تنواح من المنتجات يجي يبقى من المنتجات اسوي غاس نغاس داينا غادا ستيكا ولي السينما سلاوي عاود غسواج يسكتون ياشيتي خاصنا تسولي فين شرات يسمونها قمو يمشي تغلط الجوية راه عاود خسيو لي غاز يسمون فلاسنا تسولي فين ديك شرات يسمون ذاك قمو تجوية راه يعاود تسرات مرات نزيد شويه سكياني وبري عاد يجهو تسافر لا تعجو المغرب تعاد يداد فريق صاصي يداد يقف يداد يسرح يفريس خويا يمشي يا الصاي قطني بد شويه دوس اشاد عاد يسرح حاجات كغبريت يلا نسيس دار يمشي هاد الدوق قال غاسي مقدم يديس وتقير انا ما يدلان ما يدلان تقول طالي مقدمات الدوق يهمين تنيتشين ني غاشاني تحكاك يمشي يا ونغس شي تصويره انت شاك الملاك راه تصويره راه ولا سليت انا شلت ولا سليت انا شلت ورا غايدي جا ماشي هذا جا ورا لا قال لك هذا وين قال لك ما عندوش يمشي تخيد ياخذ انت يا ورا اني غاش جا ورا سمعتوا الغوات ديالو لا انت اساسا سلاج غوات اني وراني ياضو ما يسلان تمطوط تين ويا وين ماشي كي يا اني كلغني عالي عايد غادي شحال بين ذاك المره فاش شافوه وفاش كيسمعوا الغوات ديالو ما كانش سيمانه ولا سيمانه سيمانه عادت يصوت داك شاري الغوات
نهضر انت من توجي غدارين انت الصباح النيت الثاني 12 وما جوج انت ديت ويجي يصدق دي تخوصافي يصدق غورون مش حاجه كان في رافيت يمشي غير البنين ها مش عادي لا يمشي غير البنين تقريبا 50 متر ورتقيت ما قالوا قد ما يستقاب يعمل بوسي ديال ربي. لم نمهل السيد موحى ورحو فحاصرناه بأسئلتنا وبالغنا فكررناها عليه حتى بدا منزعجا قليلا مرتابا من تصديقنا لفحوى تصريحاته. زما يدو فيك ولا ني غتصحيلك ولا تصحيلك ني غشينا الا سيدي هاي النيخت كسبت دودك مع جات. فما كان منه الا ان رافقنا الى بيته ليؤكد لنا ما رآه. ها ثورة جاي يمشي يمشي خلنا تفصلين مالا وين؟ ها أوراق يمشي خلنا تفصلين سيدي حدني غزيسة هاتي روح الصباحاتي كيف أوريد الوسوة لا نهائيا سوري مياه وان حتى انني غسيدين الناس الخديم انك وريلا الناس وريلا الناس ما فزنا بلقاء شاهدنا الذي أمطرنا حفاوة ولطافة، فهل يا ترى سنفوز بالمشهود عليه حتى ولو كان فظا غليظا شرسا؟ هذا ما نطمح إليه وسنسعى له جهد المستطاع، فلربما يجمعنا القدر ذات يوم بعدما عز اللقاء مع واحد من فصيلته. ودعنا السيد موحى متأثرين بعفويته ونبله، شاكرين له صدقه وتعاونه بتفان قل نظيره، ومضى كل إلى حال سبيله وفي أنفسنا شيء من حتى. عمدنا معها ومن باب التيقن والإطمئنان إلى الدنو من موقع حادثة افتراس الأسد لحمار الشيخ السيء الحظ، لكن هذه العقبات التي لم توقف الضحية حمار الشيخ النحرير الخبير بمسالكها العسيرة أوقفتنا نحن، وحدت من تقدمنا السلس من غير الاضطرار إلى دحي ما تناثر من حجارة حولها وتقليم الأفرع والأغصان الداخلة في نطاق جادته التي يبدو أنها لم تتخذ سبيلا إلى برار الناحية منذ أمد بعيد. وصلنا بشق الأنفس إلى علياء الجبل المحاط بأجراف غاية في العلو وكأنها جدران صروح تناطح السحاب. وهنالك وجدنا بعض الرعاة فبادرناهم بالسؤال عن واقعة الشيخ موحى والأسد، لكنهم أكدوا لنا من جانبهم صدق هذا الرجل الثقة بإجماع معارفه. ما كنا الخير ياتيني المعقول لا وليس حل وجوتي حلال معقول الغص حلال اي فاتينا كيزمنا زما يزمنا نغنيو فانتنا شنو حولي لكن كوني تماطل بدات ترعى مغيده وجوج ترى مغيد كرا لا وجينا النشاء لا غلاس لا غلاس جاي يسم جا وجينا النيالو عرفت كديما غير ذات خنيت اللي غنيت كنت كذا وسافر اللي يجي كوريازيا يجي قتلنا ختي وفي عجمي وزنك الناس لا جبال جات الا وفي غيزم النايت الناس لا جبال حق اللي جعلي يمشي الناس لا جبال نتشاول جين توفيق. أفحمتنا هذه الشهادات المتواترة تواتر خبر الجماعة المفيد بنفسه القطع بصدقه، وحري بنا إذن أن نأخذ هذا الخبر مأخذ الجد دون أدنى تردد. لم يتسع الوقت كي نواصل تجاذب أطراف الحديث أو نمكث أكثر من اللازم. عدنا أدراجنا نتأبط هما أثقل وأحبل، فليتنحى الخمول ريثما ننتهي من وأد الظنون الراقدة خلف هذا الخبر الأعجوبة إذن. حقا نبأ عظيم كهذا هو بطبيعته مدعاة للشكوك والوساوس. لا زالت التساؤلات تحاصرنا وتتقاذفنا بين الشك واليقين.
ولتأكيد الخبر ولإطمئنان أكثر تفتقت عبقريتنا استثناء، فجادت قريحتنا بفكرة طريفة حملتنا على دعوة الشيخ موحى لرؤية أسد حي عن قرب وبحضورنا رأي العين. من أجل تحقيق غاية فكرتنا كان علينا أن نعود أدراجنا مجددا لقرية أغدو لنقترح على الشيخ موحى مرافقتنا إلى حديقة الحيوانات بمدينة تمارا. فهل سيقبل أن يركب معنا هذه المغامرة بما فيها من إرهاق وإجهاد شديدين؟ سي موحى ما يتعني سمعتوش كيح يا باش ريح باش ديت مون الرباط انا مون كيديك ادنك الرباط مرحبا يلا بسم الله ان شاء الله. انا مزغرات انا مزبريد وهاتنا الماء جوج سيت الرباط لا والو غير والو اما الدار البيضاء لا ديما تقيم ترغي والو لحد اليوم مش ناس صافي. ما زلت الجو البحر سوالك البحر لا وجونا كنا البحر والو نفتو ان شاء الله هذاك الرباط كيديك غنزر ماني كيكا يزميز انت ولا ماشي انت كنا هنا دلور غرام غيدور لا المدرسه بكري والو المدرسه اللي حد اللي توزت كي المدرسه ولا لا والو المدرسه دقيق غير نيت دقيق نيت يتلا المدرسه ولا عرفتي شهرات المدرسه والو والو خسرت كيما انا الطياحان وخدا الزرون والسلاح الا شويه نزار العماد ماني نزار والو زين فبراير ياك فبراير يبدا شويه فبراير صافي فبراير صافي هي هذا ديال رحم ربي هذا ديال رحم ربي امين امين. استغرق السفر يومين كاملين تحمل خلالهما ضيفنا وعثاء السفر دون أدنى تذمر أو جزع، وهو الذي لم يألف مثل هذه الأسفار الطوال خصوصاً وسنه. وصلنا الحديقة التي قصدناها من مأوى نزولنا بزاوية الشيخ بعد استراحة من وعثاء سفر العودة من أغدو الغائر البعيد. بسم الله. تغيدي قال الحديقة الحيوانات. ندخلها نفترض الله. بسم الله. شوف تبارك الله. شوف تمجادي ها تمجادي لا شنو وداد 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 لا زرويه هذا النهار دايرين الحمد لله بخير صحه لاباس لم نجد حرجا في استعمال الحيلة المثمرة مع الشيخ موحى قبل أن نريه الأسد في النهاية حتى نتأكد أكثر مما رآه. ومن أجل هذه الغاية استعنا بالقائمين على الحديقة ليرشدونا تدريجيا إلى أقفاص شتى الحيوانات قبل الختم بمكمن الأسد في نهاية المطاف. ماشي انت؟ لا لا ماشي انت ماشي هو يلا نزروا هي وغادي ارتيقا ما يستني موا تسغدا لا حماسنا وين لا داروا حماسنا غدو لا تيما تفضل تلقاي فلوس زيت جو لا تيما تلقاي فلوس نشري ولا موصيت كاع زيت خيت نشدها ياك هي زاد تنزي شويه كتاكل اليوم الدجاجات زاد تنزي شويه دونك عندهم نشوفوا دابا الضباع شوفوا الضباع بلي كغون ربي غير الربيع ربي غير تزكزوت
رجع شوي شوي. زدت هنا كذا ولا نديرو غير وجينا النيرو وجينا النيرو قيل نضرب ياك وجينا النيرو وجينا النيرو وجينا النيرو وين كان زند كبور انا راني نوقف الديريكتور ناخذ الاوكي ولا شويه هيك هو واش راه ضايع ماشي هو نزري ماشي هو اللي تزريد ياك انت قال لك الدماء بكره هما كيقولوا لي بكره السلاحه هي فاش كيعرض عنده اللور عنده البصل طايح ما كيبان لهم بحال كيعرف لازم نسميه هذا هو راه كاين عندي ياك انت لا انت تمازيغ السين يا وليت في المازال تولي الناس تستني نزرف في التلفزيون يا تزرف في التلفزيون ما غرف في المازال تولي اين ولي الناس جادوا لك كنت قلت اجوا هؤلاء ايوا اللي يلا زعما زرت اش كاع نزر غير ما قلتش لنا هي تيبان معنا مزيان زعما يسمعونا ولينا خاسروي يسمعونا ولينا خاسروي ما يزن ولا زريت يمزيخ هو علي مزيف هو يمزي ولا يمزي ولا دا Alliance on est venu. Ça. زريت؟ لا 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 ولا كيلفو يراتني زريت فهو ولكن يروي صوان ولي زندو ولي نزل يمزي لكن حو غيو يمزي ولا يمزي اما حولي هنا مزي قضنا عني ها وين هاتي مزي ولا مرين فيه ولي وراك شوي وكمان يخفوي وراك شوي يخفوي يمزي اموان هو في الأخير تأكدنا أن لا مناص من تصديق رؤية الشيخ للأسد بالفعل وليس غيره بكل تأكيد. وأكثر ما دعانا للإقرار بصدق شهادته دقة مطابقة وصفه لمواصفات ذلك الدار المطابقة بالفعل لأسد الأطلس الصغير الحجم. فباطلاعنا على الصور القديمة لأسد الأطلس اتضح لنا جلياً أن ارتفاعه وحجمه أصغر من الأسد المهجن الموجود بالحدائق في الزمن الراهن. كانت هذه التجربة بالنسبة لنا في غاية الأهمية للتثبت يقيناً مما سمعناه بعيداً عن المجاراة والمحاكاة. كما كانت بالنسبة للشيخ محو رحو فرصة ليس للتنزه فحسب بل ليكتشف ولأول مرة هذا العالم الحيواني الفريد الذي افتقده كما افتقدته براري الأطلس منذ أمد بعيد. جرت رحلتنا الشاقة وانتهت على إيقاع الرجاء والتفاؤل. وحيال انتهائها صار حلمنا أكثر جموحاً، وغدا مثقلاً بهم مشروع جديد أضخم مسؤولية في مضمار الاستكشاف والتوثيق. فلا نقول انتهينا، ولكن ها هو جهاد أكبر قد بدأ. وبعيداً عن أراجيف الأخبار ومجارات الطروحات لن نستكين ولن نتهاون مهما كلف الثمن. سنسقي حلمنا حتى يزدهر ويمتد امتداد خيالنا،
إلى أن يشرق من وراء آمالنا العريض غد وتاريخ جديد. سنواصل بصبر وعزيمة رحلاتنا المكوكية صبرا واستكشافا في سبيل ما تبقى من حبات هذا الوحيش الأطلسي فوق هذه الربى والأدغال الغامضة، في ظل حلم نتمناه ألا يكون كعصفورة في كف عفريت. غير أن هاجسنا باقتفاء أثر هذه الضواري لن ينسينا في واجب الاهتمام كعادتنا بمختلف فروع العلم والمعرفة الأخرى، إلى جانب القضايا الاجتماعية والإنسانية والثقافية والتنموية الاقتصادية كذلك. وعلى قدر أهل العزم تأتي العزائم.